خال قلم ضرب بيدي، خرب انه انجز دخولية صارت بتاريخ القناة. السلام عليكم شباب، وياكم دام. اليوم عندنا مقطع جديد، وصراحة المقطع مالتنا اليوم راح يكون عشوائي من البداية للنهاية. هي بدايته بعشوائية صارت وانضرب فيك. wow، okay، هسه راح تسألون تقولون ليش لازم هذا القلم؟ هسه راح احكيكم ليش لازم هذا القلم. بعيدا عن هذا القلم، اكو فد شيء وراي، شفتوه شنو ولا لا؟ اعتقد كلكم عرفتوه، خصوصا جماعة ال BTS اللي يحبوهم. تمام، المهم بعيد عن جماعة ال BTS المو مهمين. طب لا تتعصب، راح نسامحك، راح نسامحك. العفو، جماعة ال BTS اللي ماكو منهم جدا مهمين. تحياتي. يعني متابعيهم والناس اللي يحبوهم هواي. هذا الكرسي قاعد يضوجني. المهم فيديو اليوم اخذ راحتي شوي واقعد هيك على راحتي. هو المصور اللي لوزني بعد بذاك المقطع، شفتوا شو اسمه المونتاج مال المخرج، شو رايكم فيه؟ قولوا لي نبدله لو ما نبدله؟ شو تقولون؟ اذا عجبكم المونتاج مالته خير على خير، اذا ما عجبكم حتى نبدله، اكو هواي غيره. خوش قاعد تسمعني؟ عمو انا سمع ثقيل، ايش قلت؟ تشوفون هاي القائمة؟ هاي القائمة okay اسمها قائمة المتابعين الأوفياء، تمام؟ هاي القائمة قررت من اليوم ورايح، مو من يوم ورايح، يعني راح اسوي مقطع كل يعني ما نوصل عدد مشتركين او كل ما يعني يعبر فترة اسوي بيها قائمة. هاي القائمة شو اكتب بيها؟ قائمة المتابعين الاوفياء، الناس اللي دائما يعلقوا لي ويكتبوا لي وينشرون القناة، تمام؟ فتحياتي لهم كل الحب طبعا. okay، وهسه راح نبدي، وهذا بالمناسبة كل واحد سويت اسم، فاذا ما عجبك الاسم اللي انا كتبته وغصبا عليك راح يعجبك، مو بكيفك، لان انا كتبته وانا ما اكتب شيء ما يعجب شخص، تمام؟ لان دائما الاسامي مالتي اسطورية، okay؟ فتقريبا هم 18 شخص، القائمة راح تتكون من 1000 شخص، okay؟ راح تقولوا ليش 1000 شخص؟ هذول ال1000 شخص لا غير، راح اكتب يوميا اسم لحد ما نوصل 1000 شخص، okay؟ فذول شرط انه يكونوا متفاعلين. هاي القائمة راح اذكركم بها ان شاء الله من نوصل 10 مليون. لذلك أبشركم بأنني سأخيب أملكم. 10 مليون؟ قلت 10 مليون مو؟ كأني بالغت صح؟ اعتقد بالغت هواي مو شوي. المهم عفوا من 10 مليون لان ما راح نوصلها اصلا، okay؟ وقلت اعطيكم هدايا، بس 10 مليون يعني سوي علينا مني انت توصل 10 مليون تعطي هدايا. المهم بعيدا عن هذا التحكي، والله ايش كتبت هنا؟ ها خلينا نشوف قائمة الاسامي، تمام؟ خليكم وياي بالمقطع وان شاء الله يعجبكم، okay؟ ايوه اتشبه وجهي. المهم عندنا اول ما نبدي بالاسامي، فتدرون النساء اولا، okay؟ ولان هو لا هي اصلا بنيه علقت لي اول مرة، بنيه اول فيديو اللي نشرته اسمها تبارك، قالت لي استمر، okay؟ حطيت سهم عليه وكتبت صح، شكرا تبارك، وراح استمر ان شاء الله، okay؟ وراها ولد اسمه اكس متينة، متينو يعني متينو، خافوه سمين مال. المهم شكرا حبيبي، كاتب لي استمر، راح اتابعك حبيبي والله، اهلا وسهلا بك، تمام؟ عندنا وراها منو؟ ثالثا شمس. ايش كاتبت لي شمس؟ كاتبت لي استمر زائد قلب. هيك علق حبيبي، هيك علق استمر وياها قلب، هذا التعليق اللي يرد الروح حبيبي والله. يعني مو شو اسمه حبيبي والله، قصد يعني التعليق لا حد ياخذها. المهم والشخص الثالث اسمه تومي، تومي بليكن بلاندر مدري بلاندرز، كاتب لي استمر، شكرا تومي، وشوكت ينزل الجزء الاخير؟ okay حبيبي والله تومي. والتعليق الرابع والشخص الرابع اللي واقفة بالقناة حاليا بالقائمة اسمها بنية اسمها سعاد، مو سعاد لا، اسمها سيارة بالسبعة سناب، تمام؟ كاتبت لي استمر وخلك بعيد عن المشاكل، تعذريني هنا تعذريني لان اني اعشق المشاكل، والدليل لابس هذا التيشيرت هذا لما لابسه هذا المن حتى اتعارك، هذا اتعارك بيه، اذا واحد ضوجني شخر القلم علي كان طب عين راحت عيني ضاع كله من وراك شو اسمك server 7 سناب ما ادري. المهم خلينا نكمل. عندكم. T-Rex، اسمه T S Rex، T-Rex، T-Rex، ما ادري. المهم ديناصور هذا، ادري بي تعذرنا حبيبي الغالي. كاتب لي استمر وسوي 50 مهمة. انا هسه مال استمر استمر، بس مال اسوي لك 50 مهمة، يعني شو اسوي لك 50 مهمة؟ شنو 50 مهمة؟ يعني قد تحتاج ساعتين، 3 حبيبي، 4، 10، 20، شنو؟ شكو ايش قال لك على سباندر مان؟ سباندر مان. اخ بطني، اخ بطني. سباندر مان يا ولد، سباندر مان. والله اكتشفت شغلة جديدة، سباندر مان نفس باتمان، يعني دمجتهم سبايدر مان باتمان. الله، والله هذا يصير عليه مقطع reels يخبل. شباب، ليش ما تسوون شو اسمه منشنات وتسوون تنشروني؟ والله عيب عليكم، شنو الحكي هذا؟ يلا نشروني، يلا يلا. مو تدلل. لا، العفو، ما داس عليكم. المهم نجي على 6 اللي اسمها ايازا شنجنالي، ما ادري شو اسمها. المهم كاتبت لي استمر حبيبي. اوقفي، شكرا لحبك، بس منو انتي؟ رجاء، بس انا استقبل كل كلام الغزل الجميل من النساء. تمام، المهم بعيدا عن المهم. رقم 8، ما ادري 7 وين طار. رقم 8 ابن اسمها اي نور، اي نور، هي اسمها نور، يعني نور. okay، كاتبت لي استمر محتواك يجنن. انت تجننين. فدوى عينك، فدوى قلبك. مو محتواي يجنن، هاي منتهي منها طبعا، يعني ما اقدر اقول محتواي يجنن، والدليل انتم قاعد تتابعوني. لو ما عندكم ذوق ما كان تابعتوني، ما كان شفتوا الفيديو، وهذا الفيديو ما راح تشوفونه تكملون لنا، هاي غصبا عنكم صح؟ اذا تشوفون الفيديو بهالدقيقة كتبوا لي طولي شو اسمه. المهم مو علينا. وبعد 9 كاتبت لي بنية اسمها سجا عبد الكريم، بنت كريم على راسي، كاتبت لي استمر، ان شاء الله مستمرين. وزهراء، زهراء كاتبت لي اي شنو اي، okay اي. واحمد الشيخ كاتب لي استمر حبيبي ابن الشيخ على راسي، كل المشايخ على راسي. ومقداد الجبوري كاتب لي اخر واحد، هو طبعا رقم 12، كاتب لي حبيبي انا اول داعمين لك. حبيبي انت وين اول داعم؟ انت باخر القائمة حبيبي، اخر القائمة، القائمة انت اخر واحد فيها، وين اول داعم؟ ما اشوفك. المهم على راسي حبيبي. ولهنا أنا طبعا المقطع راح يكون قلت لكم قليل وظريف وصغير، فبس حبيت اشكر الناس اللي دائما تعلق، الناس اللي دائما تتفاعل، لان هالشيء والله يحفزني استمر على الشقة. فشباب اذا شاركوا المقطع، شاركوا الفيديو يا اصدقائكم، شاركوا الفيديو يا صديقاتك بالجروب، اي شيء، تمام، اي شيء. المهم لان هذا الشيء يحفزني حتى تصعد القناة، وبنفس الوقت نوصل اكبر عدد من حبيبي. والله شنو هالشيء خطوني سوا. المهم فلا تنسونا من like والاشتراك، وها هي peace out.